كامل، ان شاء الله راكم كامل ملاح، وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير وبصحه جيده. Azul fellawen، ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله. La vidéo باسي كون تفوك صحه غزهنا ان شاء الله. اسيكي ديسيدير صافي اتروحوا تما الوادا ياسمين اصوح الوادا نغاس اتكرا اس بريباري امشي فاس اس بريباري ضمانت اش بوفيس سماكيا وكلي صافي فغا تبارطاجا يدون امشي راس خدمة وكلي. Bien sûr اقبل افبدو كسهديا تبريباري دون la recette وشبوب اشكيت تجها مليح مليح. قمت كنا la vidéo يكني اما تقرا tu مالك كان جميل ال j'aime اكو commentaire et de t'encourager. كيما قلت لكم خيات، الفيديو تاع اليوم راح تشوفوا معايا يعني كيفاش راح نبريباري لاختي ياسمين، عندها وعده تروح ليها. صافي قلت راح نبريباري معاكم كيفاش راح نوجد لها، وثاني كيفاش راح تلبس وكيفاش راح تماكي. فسو قعدوا معايا هذا الفيديو، راح تشوفوا كامل واش راح ندير لها. الحاجة الاولى من اللبسه اللي راح نديرها، راح نشارك معكم هذه الوصفه، وصفه تاع الشعر. الشعر تاعها صغير شوية. Bien sûr هذه الوصفة مليحة بزاف اللي عندها شعر ناشف، وثاني اللي يكون هكا شعرها شغل تجبديه هكا ب lisseur ولا بسيشوار ما يشدلكش. على بالي بلي لو كان تجربوا هذه الوصفة راح تدعيو لي بالخير. انا كنت نعطي حدايتين اشوفو كي كيو كلي يتفارق يسعى كي تبري bien كلي شحال شبح ما تفغ تفغ فارا غادي تفارق كي الله الله يانا غادي تبان مليح حرير وكلي اش كيف. La recette كيف تجها مليح مليح زعما بلي اتوغا تستخدم مليح، surtout ما سعمت كي حاجة تمغرا شو نا rendez-vous نا quelque chose كي كل حصل حضرت لها مليح مليح. يعني c'est les ingrédients لانو كوخان اوك خانوك الجزائريين سعان. يا خيتي كيما راكم تشوفوا جبت هذه الكاسونه وعندي هنايا الماء. بالنسبة للماء كي قلت درت زوج كيسان من الماء. Bien sûr راني درتهم كامل هنايا في الكاس هذا. راح نفرغوا ليه الكاسرونه ومن بعد راح ندير 3 مغارف كبار تاع الروز، 3 مغارف كبار على خاطر هنايا راح نسحقوا الماء تاع الروز. لقيتي حنايا الحوجه اماني روز، فهمتي؟ هنايا راح نسحقوا الماء تاع الروز. ها دركا كيفاش راح نديرو؟ راح نديرو فوق الفرن باش يطيب، وباش هذا الروز راح يطيب كامل. Bien sûr الماء اللي راح نسحقو كما قلت لكم، الماء هذا اللي راح نسحقو. لقيتي حنا كي كنت درنا دائما نجي انا نحوج لقيتي راه حنا كي كنت درنا فرنو. Bien sûr تيمسا تيلي تاج ماسا كي وكن ديوب روزا كيني ديوب normal كان. Bien sûr قلت تيلي تولي مثل شاسالون نظام. كما قلت لكم حيت تقادوا مع هذا الفيديو باش تشوفوا كامل واش راح نزيدوا لهذا الروز. تقعدوا برك مع الفيديو essentiel. Donc هنا البنات هذا الروز راهو طاب. Bien sûr الا تشرب لكم الماء تقدروا تزيدوا شوية هكاك حتى يطيب هذا الروز. Bien sûr حنايا راح نسحقوا الماء تاعو. Donc راح نصفيه، راح نحي كامل هذاك الماء. كي كنت نعطي حدايا كيني نعرف كنت دماغي سويه كنت نعشا روز كي زعما فاستعلم ثمانية مي بواو كلياه خطون كنت كي شو نحوج روز نحوج مانا كي روز تادا كيني تسيباري فاروز تسيباري مانا فاروز كيني. Donc هنايا راح نعاود. Bien sûr هنايا راني نحيت كامل الروز في هذه الكاسرونه. Donc هنايا عاودت صفيتو. Bien sûr مازال شوية حبه تاع الروز. هنايا راح نزيدو 2 مغارف كبار تاع la maïzena، ما يكونوش معمرين بزاف. Bien sûr على حسب الكمية تاع الماء هذاك اللي درتوه، على خاطر انايا الشعر تاع اختي ياسمين راهو قصير صافي، ماشي كيما يكون كبير كيما يكون صغير. Donc راح نخلطو هكا وراح نعاود نديرو فوق الفرن حتى يثقل لنا هذا الخليط باش نزيدو في المقدار الاخر. Bien sûr راح نقعدو هكا فوق الفرن نخلط حتى يثقل، ما نخليهش يتحرق على خاطر لو كان تخليوهم شوية ما تخلطوش راح يطلع. Donc هنايا خياتي كيما راكم تشوفوا هذا الخليط راهو ثقل كيما راه يبان لكم. لقيت حبيت تولي امشي دي زي احجوي لاكيني. ثورا أزداوغ أسخماثا نجيت تمقرانت زيت وزمور ناغ الزيت سعام كخوان اما الزيت اما الزيت الخروع اما يمكن نبغى سرا زيت التمور تزام زيت التمور تسعى خلال الفايدة surtout اوشبوف. كما قلت لكم يعني الا ما عندكمش زيت تقدروا تعوضوه باي زيت عندكم في الدار. Mais بصح الزيت الزيتون يعني عنده بزاف بزاف فوائد للشعر. صافي نحب ندير هذا الزيت خير من الزيوت الاخرى. دركا راح نخلط هكا حتى نشوف بلي هذا الزيت دخل كامل في الخليط. راكم تشوفوا كيفاش تقل، لازم يكون هكا خليط كيما هذا. ومن بعد دركا راح نشوفوا كيفاش نابليكيوه على الشعر. L'essentiel دوكا هنايا البنات كيما راكم تشوفوا بعد ما خليت هذيك la crème حتى تبرد تماما، على خاطر ماشي مليح نديرها هكاك وهي سخونة، ما حبيتش يعني نديرها هكاك فوق الشعر directement. راني وليت ال chambre، راح نديرها في ال chambre. الحاجة الاولى اللي راح نديرها هي نسلك كامل الشعر، يعني هذا اللي راح ديروه نتوما تانيك. اي ماسك ديروه، سواء الماسك اللي تشريوه ولا اللي ديروه في الدار، لازم الحاجة الاولى لازم تسلكوا الشعر تاعكم bien هكاك باش الفايدة تاع الشعر راح تدخل، ولا الفايدة تاع الماسك حبيت نقول راح يدخل الكامل الشعر، وهكاك باش يعني الفايدة تاعو راح تبان. ومن بعد درك هنايا كيما راه يبان لكم راح نبدا نابليكيها هكا فوق الشعر. Bien sûr تقدروا تقسموا الشعر تاعكم على زوج، على 4. Par exemple لو كان درتو لنفسي انايا راح نقسم شعري على 4 ولا على زوج هكاك باش يجيني سهل وندخل الماسك هذاك للداخل. هنايا بالنسبة للشعر تاع اختي ياسمين راهو قصير بزاف، صافي قلت راح نديرو كامل، و bien sûr شغل جاني سهل على خاطر راهو قصير بزاف. ومن بعد في الاخير واش راح ندير، راح نجوز كامل هذيك المشطه هكا باش نتاكد يعني بليك هذاك الماسك دخل على كامل الشعر. ومن بعد هكا في الاخير سواء تكوفريو هكا بال sachet هكا يكون شفاف ولا بالسيلوفان، راح نخليه قيس 45 دقيقة على الشعر، ومن بعد راح نوليو ليه. هنايا دركا بعد ما دوشاتو كيما راكم تشوفوا راني وليت ليها باش déjà نشفو. هذه هي الحاجة الاولى، ومن بعد راح نبدا نليسيو فيه. De toute façon هذا الماسك بزاف بزاف مليح للشعر، surtout هكا اللي دير lissure وما يشدهاش، ولا دير السيشوار ما يشدلهاش. هنايا راني جبت هذا ال produit باش نديرو هكا للشعر شغل واقي للحرارة، ولا كيفاش نقول شغل مليح بزاف. قبل ما ديروا lissure هكاك باش ما يتحرقش الشعر تاعكم ديروا هذا ال produit بزاف مليح. راني وريت لكم يعني في البداية كيفاش تبان القرعة تاعو. راح ندير برك شوية وراح نابليكيه على كامل الشعر، ومن بعد درك هنايا راح نبدا نليسي في الشعر تاع اختي ياسمين. Bien sûr بالنسبة لبابيليس قلت لكم هنايا ماشي بابيليس، بالنسبة لل lissure هذا la marque تاعو هي بابيليس، بزاف بزاف مليحة ما نكذبش عليكم. شريتو قلت لكم انايا كي شريتو تاع 100,000، mais بصح دركا راهم زادوا وقيلا 1,500,000، والله ما شفت مليح، mais بصح بزاف بزاف مليح. ما نكذبش عليكم انايا jamais ندمت كي شريتو. Voilà دركا راكم تشوفوا يعني كيفاش خرج شعر تاع اختي ياسمين، راه يبان يعني مليح بزاف بزاف. ما نكذبش عليكم. وتاني هكا كي تشديه تحسيه ثقل، الله الله. De toute façon نقول لكم هذيك الوصفة بزاف بزاف مليحة، نقول لكم جربوها وردوا لي بالاخبار. ومن بعد دركا راح نبداو يعني راح نبدا يعني نماكي لها شوية، يعني راني مازالني نحفظ مازالني نتعلم في الماكياج والله العظيم. كي تشوفوني نماكي لواحد الوحدة، نماكي الوحدة ولا نماكي لي روحي ما تضحكوش عليا لخاطر راني يعني هذا وين بديت نتعلم. الحاجة الاولى هنايا واش عندي la crème hydratante هنايا، هذه هي الحاجة الاولى اللي راح نديرها. Bien sûr درت لها هذاك ال chouchou هكا باش الشعر تاعها ما راحش يطيح للقدام وباش ما يجينينيش. ومن بعد راح نبدا نابليكي هذيك la crème hydratante، راح نديرها كامل ونخليها على الوجه تاعها 10 دقائق باش نولي ليها. هنايا دركا بعد ما جازو 10 دقائق راح ندير primer كيف كيف راح نابليكيها على الوجه تاعها كامل، ومن بعد نخليها 10 دقائق. باش نولي ليها ونبدا نماكي لها. De toute façon اقعدوا مع هذا الفيديو، راح تشوفوا كامل كيفاش ماكيت لها. ان شاء الله يعني يخرج شباب ان شاء الله. اكيد كنت نعطي حنا كيني المكياج كي كنت دينا صح كان وزا مش بحنا خاطر كل متيدي كنا راين كنت حصلنا قديمة زريه حفاظه. تاكي ثورا ال fond de teint كيني الماكياج كي بولتما ال fond de teint كيني يجها مليح مليح يسوى 360 الف قيله. Mais خلا الشواليك ساعة خرج ساعة concealer ساعة دانت مشي سقان ثورا يتغمو العيوب يتغمو زعما كيش حب يتغمو في مليح مليح. اقليس كينا تيد يعني تزوارا مشيه. كيما قلت لكم خياتي درك هنايا ال fond de teint هذاك بزاف مليح. Bien sûr هاد les produits كامل تاع اختي. هذاك ال fond de teint قالت لي تبع 360 الف بزاف مليح. عنده شغل عنده بزاف ال produits للداخل، ماشي زعما ماشي produit واحد برك. عنده ال concealer، عنده تانيك هذاك اللي يمحي العيوب ولا كيفاش نقول شغل ما راحش يبان العيوب. ومن بعد هنايا قلت راح ندير لها ال magique هكا برك في البداية، ومن بعد راح نحيلو في راح نحيه في الاخير هكاك برك باش الشفتين راح يوليو lisses. Voilà لقيت حنا كي كنت درنا خماس داك الشطوح مشيت قراتو ال magique كي تزوال كان ومن بعد استكسوك كونغارو، ولكن كانت قيمة يشوفنا قيمة مشقارن هذه قيمة lisse. لكتوار ادوغاجا الطوشين يعني الطوشين شكون دينا وسين غالا مليح الماكياج في دي بعرف لا كنت كيما قلت لكم خياتي والله العظيم ما نعرفش بزاف الماكي، mais راني نتعلم ان شاء الله راح نولي يعني professionnelle في هاد الصوالح ان شاء الله. دروك هنايا راني بديت يعني بالحواجب راح نسقمهم كامل، ومن بعد راح نبدا في ال fard à paupières كيما راه يبان لكم. De toute façon راني نتعلم والله العظيم، surtout ال fard à paupières ما على باليش كامل كيفاش يديروه. L'essentiel درتو هكا فوق العينين، خلطت شوية les couleurs وراح تشوفوا دركا كيفاش خرجوا. كي كنت نعطي حديث خجضه كان رواح كان دونيت اثنتات ولا متمشي ديفا parce que سين مليح مليح زعما كي surtout ال fard à paupières والله ما سنغاس كاع مشيت خدم كاع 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 كي نتضيد دو سانيكو زاغ كيغا الا ثورا كي خما سوكو فير كان الطروفات كتولي ثورا سانوك تفاصيل تولي مسكون كاع حق ربي وفغا بازا مليح مليح فوالنا كاع مشيت نتخدم خاطر السيناريو وفغا تصم خلاف اللي كما قلت لكم خياتي ما بازيتش يعني على العيون تاعها، على خاطر يعني نوري لكم كيفاش ماكيتهم، خاطر ماكيتهم هكاك بركة à peu près ومن بعد ما على باليش الا خرجوا ولا لا لا c'est juste يعني هكا خلطت كلشي وراكم تشوفوا راح تشوفوا كيفاش خرج في الاخير. ومن بعد هنايا بعد ما درت ال fard à paupières راح ندير في الايلاينر هكا كما راكم تشوفوا ايلاينر يعني كيف كيف يعني هذا وين بديت نتعلم فيه. فصل المكياج اوت شوية mais بصح راح نتعلم، راني كبيرة دركا لازم نتعلم، لازم عليا نتعلم. لقيت حدايا كني كنت دنيا تورا قدي ولد ايوا كنا نخدم ايلاينر تورا استخدم هذا شوية الغسيل تفصو اي كانت قاول تما قايد والله ما حمد كل شيء قلت ما تاكي راهي اسم قايد يحمل غير مليح الشوارع كيني في هو كاس دماكي يقصد كي تطفى ناس عاودت تحفظ ما اسيد. كما قلت لكم خياتي اختي ياسمين ما تحبش هاد الصوالح بزاف، رفضت في الاول قالت لي ما راحش نماكيه هكا وهكا، ومن بعد قلت ارواحي معليش نتعلم فيك نتعلم شوية bien sûr. دركا راح تشوفوها كيفاش خرجت في الاخير. ثلاثة حدا كي كنت درنا سولم تمشي تفا كونغارو حصون ça va شوية quand même تقرا زعما او تقرا زعما او مليح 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 وخذي مغارة الساجي ما فهم قوانت شو. على كل حال شغل ياسمين الساعة شغل الساعة تحوج على خلال الماكياج وكلي هاد c'est pour ça des fois يشبح شوية. المهم تا كي خدمة شطح كي سقان تاعنا ال fard à joues نعم كي سقان تاعنا لقيت خدمة شطح نحميموش ممكن نجي هنا نقرا حميموش normal واش كشي صاصاين ديوس واش كلشي يسنح شامل ديس حميموش اما الماكياج normal le contraire غادي نحميموش نقرا دوك حميموش تخمض حميموش نقرا الماكياج شوية تساعد normal مليح. Voilà. المهم دركا هنايا خياتي راح تشوفوها كيفاش خرجت في الاخير. دركا راح نحي لها هذيك ال chouchoute، façon قعدنا نضحكوا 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 tellement شغل ما ولفتش روحي هكا déjà نماكي للشخص، وثاني كيما ياسمين ما والفتش تشوف هكا روحها بزاف بالماكياج. زعما هنايا لعبناها زعما professionnel، لقيتها عليه زعما لابس professionnel، زعما ناس قندال نيما ذواجين تقندال نيما ذواجين. باقي ثلاثة أضروحن نكاثن ياون bien sûr يمكن أدو غادا سخام خاطر جاغ ورتماك وخمسة فوق بجي دوغرا غورس. ماذ لفساغ تاهم كثرساغ تسلا ترسا إيه تحليشا كنتي ديني أرذاكين بوضا تاع la vidéo ان شاء الله. باي باي مع السلامة. كما قلت لكم خياتي الى هنا لحقنا la fin تاع la vidéo. باي باي مع السلامة.